مرحبا بكم متتبعي الأوفياء. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا الشاورما على طريقة المطاعم، وغير في دارنا غادي نحضروا واحد الساندويتشه اللي كتجي رائعة ولذيذة. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم حتى الخبز. كيف ما شفتوه معايا راه كيجي خبز ناجح ورطب ومتعدد الاستعمال، وكيف ما كيبان لكم الشاورما ديالنا كتجي لذيذة وناجحة. الا كنت اول مره كتصادفوني وكتصادفوا القناه ديالي، ما تنساوش تشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات وجديد الوصفات. اول حاجه هنا غادي نحتاجوا صدر الدجاج، الكميه اللي بغيتو الكميه اللي غادي تكفاكم. غادي ناخذوها وغادي نقطعوها شرائح اللي كتكون شويه رقيقه، هكذا غادي تجينا زوينه في الساندويتشه ديالنا. ومن بعد بالنسبه للتوابل، اول حاجه هنايا غادي نحتاجو شويه ديال السكنجبر، تقريبا عندنا نصف ملعقه صغيره ديال الزنجبيل، عندنا البابريكا ولا التحميره، عندنا البزار، عندنا الخرقوم، وعندنا الكمون، وعندنا واحد شويه ديال الملحه، عندنا واحد شويه ديال القرفه بودره. غادي نحتاجو جوج ورق ديال سيدنا موسى. ومن بعد هادو هما التوابل الاولى اللي غادي نحتاجو. مازال انا غادي نزيد وحدين اخرين. بالنسبه ليا انا صدر الدجاج، هاد الكميه اللي درت صدر ونصف ديال الدجاج. من بعد غادي نزيد واحد الملعقه ديال الخل. هاد الخل كيجيب لنا الحموضه الدجاج ديالنا، وفي نفس الوقت كيجينا هشيش. هنايا غادي نديرو اليوغورت الطبيعي ولا دانو مسوس. بعض المرات الا ما كانش عندي دانو مسوس كندير فيه غير الحليب، واحد شويه ديال الحليب، ولكن دانو مسوس كيعطينا الحموضه وكيعطينا الختوريه واللذه للشاورما ديالنا. من بعد غادي نزيدو جوج قطع ديال الحامض بالقشره ديالهم، حتى هما كيعطيونا واحد اللذه ديال القشره، والحامض كيعطيونا واحد اللذه اللي كتكون زوينه. ومن بعد ما تعجبوش في هاد القضيه ديال الليمون ولا البرتقال، راه حتى هو كيعطينا واحد النكهه لذيذه للشاورما ديالنا. انا هاد الطريقه كنعطاها ليا واحد الشيف سوري، عطاني هاد الطريقه ديال ديال الشاورما. من ديك الساعات ولات هي المعتمده عندي. وهنا غادي نزيد واحد العصيره ديال الحامض، وغادي نديرو 3 الفصوص ديال الثوم اللي غادي يكونوا محكوكين. انا حكيتهم هنايا. من بعد غادي نزيدهم على الدجاج ديالي. غادي نزيدو هنايا واحد شويه ديال زيت الزيتون، تقريبا عندنا 2 معالق حتى 3 المعالق ديال زيت الزيتون، ممكن تستبدلوه بالزيت النباتي. وهنايا بالنسبه للتوابل اللي غادي نحتاجو، مازال غنحتاجو واحد 4 الحبات ديال القرنفل، و4 الحبات ديال الهيل، وغادي نحتاجو واحد طريف ديال الكوزه. غادي نطحنوا المكونات ديالنا كاملين مع بعضياتهم، وغادي نزيدوهم على الشاورما ديالنا. انا وريتكم اليوم التوابل كل واحد بوحدو. بعض المرات انا كناخذ هاد التوابل كاملين كنديرهم في مولينكس، ومن بعد كنطحنهم كاملين وكنديرهم في واحد القريعه، وقت ما بغيت ندير الشاورما كنحضرها بها. انا وريتهم لكم كل واحد بوحدو، هكذا غادي تعرفوا النكهه وكل تابل اشنو درنا فيه. ومن بعد زدت واحد شويه ديال صلصه الصوجا، حتى هي كتعطينا واحد اللذه لذيذه للشاورما ديالنا. وبالنسبه للعجين غادي ناخذوا دقيق الفورس، غنزيدو عليه ملعقه كبيره ديال السكر باش يحمر لينا العجين. غنزيدو عليه تقريبا واحد نصف كاس ديال زيت الزيتون، ما يعادل واحد 4 المعالق ديال زيت الزيتون. غنزيدو واحد شويه ديال الخميره ديال العجين، تقريبا غادي نحتاج واحد الملعقه صغيره، ما كنكثروش الخميره. ومن بعد كنزيد واحد شويه ديال الملحه. هنا كنبقاو كنعجنوا بالماء الفاتر ولا الدافي، كنبقاو نعجنوا شويه بشويه حتى غادي نعسلوا على واحد العجينه اللي كتكون متماسكه ورطبه. هنا غادي نخليو العجينه ديالنا حتى غادي ترتاح مزيان. من بعد ما ارتاحت دلكتها شويه بين يديا. وهنايا كيف ما كيبان لكم العجينه ديالنا راه كتجي رطبه وملسه من الفوق. من بعد كنقطعوا كرات اللي كيكونوا صغيورين شويه. غادي نقطعوا كرات، غادي نشكلوهم. وهنا من بعد ما شكلنا دوك الكرات غادي نخليوهم، غادي نغطيو عليهم وغنخليوهم يطلقوا مزيان. هكذا ملي كنخدموا العجينه ديالنا كتجينا ساهله في التدلاك.
من بعد كنحاولوا نرقوا العجين ديالنا بزاف هكذا، باش مما كترقوا العجين ديالكم كيجيوكم الخبيزات ديالكم رطبين وكيجيوكم رقاق. هكذا كتجيكم الشاورما ديالكم ناجحه. من بعد مني سرحت العجين ديالي، انا درت المقلاة فاش غادي نطيب، انا درتها حتى غادي تسخن مزيان، باش مما كانت سخونه المقله ديالكم غادي يكون من الاحسن. انا بانت لي المقيله ديالي شويه صغيره وعند هذوك الجوانب طالعين شويه كيعذبوا ملي كنبغيو نقلبوا الخبيزات ديالنا. داكشي علاش انا قلبتها هكذا غادي تجيني ساهله في الطياب ديال الخبيزات. هادو في الشرق الاوسط كيسميوهم خبز الصاج، هذا هو اللي كيصايبوا به الشاورما ديالهم. انا وريتكم الطريقه ديالهم الاصليه في تحضير الشاورما. كيف ما كيبان لكم الخبيزات ديالنا راه كيجيو رقاق، كنبقاو كنقلبوا فيه حتى كيتحمر لينا واحد شويه. من بعد ما سالينا الخبيزات ديالنا، هذا هو الشكل ديالهم، كيجيو رطبين وكيجيو خفاف ورقاق. وهادو هما الخبيزات ديالي كاملين، صيبت واحد الكميه كبيره. غادي نعمرها ومن بعد غادي نخلي الاخر في الفريكو كيبقى عندي، ممكن نحتفظوا به كنديروا في واحد البلاستيك غذائي وغادي نديروه في الفريكو، غادي نخليوه حتى الوقت اللي بغيناه. غنجبدوه غادي يطلق واحد شويه ومن بعد غادي نعمروه بالحشوه اللي بغينا. وبالنسبه ليا انا هنايا الشاورما ديالي ولا اللحيمه ديالي من بعد ما ترقدات مزيان وتشربت ديك النكهه ديال التوابل، خليتها تقريبا على الاقل خصها تبقى واحد 5 السوايع باش تشرب لكم النكهه ديال التوابل. درت واحد المقيله درت فيها شويه ديال زيت الزيتون شويه ديال الزيت النباتي حتى تسخنوا مزيان، ومن بعد كندير هاد اللحيمه ديالي كنخليها طيب. انا بالنسبه ليا كانت عندي ديك اللحيمه كثيره بزاف، داكشي علاش درت منها 2 مقالي هكذا باش اللحيمه ديالكم تجي محمره. هذه هي اللحيمه من بعد ما طابت، هذا هو الشكل ديالها كيف كيجي. وهذه الصلصه ديال المايونيز ولا الثوميه صايبتها. الا كنتو باغيين الطريقه ديالها كنتمنى تكتبوها لي ان شاء الله في التعاليق، غادي نديرها لكم بالتفصيل. من بعد غادي ناخذوا ديك الخبيزه ديالنا غادي ندهنوها بالصلصه ديال الثوميه كامله. من بعد غادي نديروا فيها شويه ديال الخس اللي غادي يكون مقطع، غنزيدوا عليها شويه ديال المطيشه اللي غادي تكون مقطعه، شويه ديال البصله غادي تكون شرائح رقاق. ومن بعد غادي نديروا فيها شويه ديال الخيار المخلل ولا الكورنيشون. وهنا غنزيدوا الدجاج ديالي من بعد ما طيبته. انا هنا زدت واحد شويه ديال الفريت، وممكن نتوما كل واحد غادي يزيد ولا غادي ينقص الحاجه اللي ما كيبغيهاش. من بعد ما عمرت الساندويتشه ديالي غادي نلويها بهذه الطريقه. وهذه الشاورما ديالنا واجده كيف ما كيبان لكم. انا غادي نحاول نديرها في المقله هكذا باش غادي تزكى ليا، غادي نحمرها واحد شويه. وهنا الفريت ديالي من بعد ما قليته باش نقدمه مع الشاورما. وهنا الخبيزات ديالي من بعد ما حمرتهم واحد شويه في المقله، كنبقى ندورهم شويه في المقله حتى كيتحمروا كيتقرمشوا. وهذا هو الشكل ديالهم النهائي. كنتمنى الفكره ديال اليوم تكون راقتكم وعجبتكم، وغير جربوا الشاورما ديالي ان شاء الله ما غاديش تستغناو عليها مازال. وكيف ما كيبان لكم كيجي واحد الخبز اللي ناجح وكيجي رقيق. وكنتمنى هذا الفيديو تبارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب ديالكم اللي عرفتوهم كيبغيو هذا النوع ديال الساندويتشات. وصلت معكم لنهايه الفيديو، كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير فيديوهات مقبله، ودائما انتظروا الجديد ديالي ورجعوا للقناه. بالسلامه والصباح ان شاء الله.